القصيدة قالوا لي: هل أنت شاعر؟ فقلت نعم. قالوا: ماذا كتبت عن الحسين وعيال الحسين وآل الحسين؟ فأجبتهم قائلا: فطيرة وبت أمه وتعشق حسين، فطيرة وبت أمه وتعشق حسين، حطب تنورها المغرب تلم وتركب زاد والصبح حاضر الزاد، وتقل الزاد مو تشيله يمه وتتحجب. فطيرة وبت أمه وتعشق حسين، حطب تنورها المغرب تلم وتركب زاد والصبح حاضر الزاد، وتقل الزاد مو تشيله يمه وتتحجب. تروح الصورة حسين تقل له تفضل حسين وتعزمه. تتحجب تروح الصورة حسين تقل له تفضل حسين وتعزمه. وعبد الله الرضيع تقول له مولاي اذا نايم نضمن عزله تهمه. وعشى السجاد وعبد الله الرضيع تقول له، عبد الله الرضيع تقول له مولاي اذا نايم نضمن عزله تهمه. وعشى السجاد سهلا حضره ذا جاي، واذا ما مش غموس اذبح له زلمه. عبد الله الرضيع تقول له مولاي اذا نايم نضمن عزله تهمه. وعشى السجاد سهلا حضره ذا جاي، واذا ما مش غموس اذبح له زلمه. هضيمه هضيمه حسين بالصفين والهناك، وهضيمه حسين فوق القاع دم، هضيمه حسين بالطفين والهناك، وهضيمه حسين فوق القاع دمه. عم الوقف بالطف يعارك ود الحسين، خلي يعرفوا يا من نامت امه. هضيمه هضيمه حسين بالطفين والهناك، وهضيمه حسين فوق القاع دمه. الوقف بالطف يعارك ضد الحسين، خلي يعرفوا يا من نامت امه. وقالوا ليش ما كاتب على حسين؟ هذا شهر محرم، انا عندي مريض هواي ناس سالتني والتهيت وياه، والله ما كاتب. قالوا ليش ما كاتب على حسين؟ قلت كاتب ولكن شعره ضمه. شف ما كتب لحسين، والله قبال حسين بالفاخر دفن. قالوا ليش ما كاتب للحسين؟ قلت كاتب ولكن شعره ضمه. شف ما كتب لحسين، والله قبال حسين بالفاسر دفن. وفوق القاع فوق القاع شمر السحقه الخيول، وما طم الحوافر خلف طمه. وقالوا لم بيتك ليش منطين؟ فوق القاع. شف ما كتب لحسين، والله قبال حسين بالفاسر دفلمه. وفوق القاع شمر السحقه الخيول، وما طم الحوافر خلف طمه. وقالوا لم بيتك ليش منطين؟ ليش منطين؟ غير شباق هسه وبيته قمه. صدت على الصور مالات الحسين وقالت عند الحسين انا نعمه. قالوا لم بيتك ليش منطين؟ قالوا لم بيتك ليش منطين؟ وغير شباق هسه وبيته قمه. صدت على الصور مالات الحسين وقالت عند الحسين انا نعمه. وقالت ابن غالي وروح الحسين ولا ياكل حرام ابن اللتمه. قالت ابن غالي وروح الحسين واذا ياكل حرام ابن اللسمه. عم عشت درهم حلال بنص مرابين، عشت درهم حلال بنص مرابين. الحلال ابن الحلال اللي يفهمه، الماخذ فايز براس المساكين من اشوفه على الدرب بجفوفه غمه. عشت درهم حلال بنص مرابين. الحلال ابن الحلال اللي يفهمه، الماخذ فايز براس المساكين من اشوفه على الدرب بجفوفه غمه. وقالت خاف اموتن، خاف اموتن موكب حسين، هدم بيتي يمه ولا تهدمه، هدم بيتي يمه. وجاب الماي، جاب الماي ابو فاضل بلا زين، قمر ومضوب الظلمه. اللي حيته طويله يخدمكم بلا دين، هذا الباب تركيه رقيه. السلام عليكم، السلام عليكم.